وهذا ثاني دار قداه هذا؟ 50,000. هذا ب 50,000. كاين 300 نوع. هذا النوع الاول تسمى مخلط، تلقاو حبه حبه برك من كل motif. ها motif deuxième باش نمشيو ليه. هذا motif deuxième تاعو. زيد هذا troisième motif. تسمى هكا بقات 277 motif. حنا ما حطيناش كلش، كاين فيه les motifs بزاف. ال prix تاعو 50,000 ها كيما راكم تشوفوا. كاين les modèles تاع ربيع، كاين تاع شتا مخلط. هاي هاجي شوف هذاك كاين، هاوليكم هذو 50,000، 50,000. plaquettes تاع 15 راهي متوفرة، هاي ليكم باذن الله راه كلشي متوفر غدوه ان شاء الله. pochette soirée 150,000 اختي، ما عندناش حاجة غالية هنا، ما تلقايش حاجة غالية في الحانوت نتاعنا. انا عدتها في ال live تاع الصباح. الصباط بالغينا اولاد صغار كل انواع. هاي ليكم les motifs فيها من هيه، ومازال كاين بزاف ما حطيناهمش. السومه عندنا فرد موديل ب 100,000، الباقي كل ب 80,000، كلش ب 80,000. ال rideau OK رانا لاحقين عند ال rideau. عندنا rideau suprême هذا 3 pièces، هذا فيه هكا فيها 3 pièces، هذه فيها 3 قطع تجي ب 150,000. عندنا هذا تاع اولاد صغار، هذا فيه تاع اولاد بنات وذكوره ب 100,000، هذا ب 100,000 فيه قطعه واحدة. هذا ثاني تاع اولاد فيه 3 pièces، فيه دورا فيه ميكي فيه توم جيري، هذا ثاني دار 150,000. هاي ليك pochette soirée ثاني نسيت شنو هي. بدا لحقنا قبيلة 1200، هاي كاينه 1400 حبه pochette soirée. سومه في الشباب هاي ليك 150. هذه مازال ما فتحناهاش. عندنا هاي في الكورس. عندنا البابيليز، عندنا هذا الموديل هذا راه ب 30,000 السومه ما تلقاوهاش 30,000. عندنا منا ب 100، هذا ب 100,000 نوفا professionnel. الحديد ب 150، بابيليز enfant هذا ب 35,000 و 30,000 ما بقاش تاع 30. عندنا الكيمي 150. عندنا هذه ب 130 فيها 4 pièces، هاي فيها 4 pièces 130,000. عندنا هذا تاع اللحية لا 300 لا 400، هذا دوك تشوفوه. افتح لي هذا شوفه وائل ولا زيد. عندنا l'MP3 150 بلوتوث كيف كيف، هذا ب 100,000. هذو ما جبنا حطيناش منهم الليلة، هذوك ما نحد ان شاء الله نزيدو نحطو منهم. هاي ليكم تاع اللحية homme ب 100,000، لا 300 لا والو. تريكو كان في عين البيضاء، تلقى des motifs في عين البيضاء. Bon عندنا هذه ثاني فيها 3 pièces و 4 pièces 150,000. هاي ليكم فيها 3 و 4 pièces، 4 pièces ما بقاتش بزاف، هذه دارت 150. تقدروا تسقسيو الناس اللي داوها علينا من ديسمبر حنا نبيعو فيها، هذه من ديسمبر حنا نبيعو فيها، تشارجا وتخدمي بها normal. هاي ليكم pochette soirée اللي كاينه، هذا motif ثاني. خيرات الله سيدي. شوف التحفة هذه ب 150,000، شوف تحفة ب 150. ها ترواديه هكا couleur زي هكا couleur زي. هاي ليكم 150 aussi. سلعتنا ما تلقاوش بالسومه هذه باذن الله. رانا غدوه فاتحين بربي ان شاء الله. مرحبا بكم. هاي ليكم مازال كاين des modèles ما حطيناهمش، ما كفاناش الوقت، خليهم للسبت ان شاء الله. الصباط تاع الولاد صغار، هذه الكوطه الاولى وجايكم هبال في الصباط تاع ولاد صغار. جاينا كاينه 3200 قطعه مخلطه. الماكوين راهي كاينه ب 130,000. هاي ليكم الكابة تاع 120 متوفرة، فيها ال noir فيها l'argenté فيها ال rose plus ال doré بالعينين هذوك الشابين اللي هي ها اللي يهبلونهم ها. بركا ما نقدرش نرد لكم على les commentaires parce que تعبنا باش الصباح نحلو لكم بكري. كيما نعت لكم دركا الناس اللي حكت الشرطي فض صاي. لا اختي الشرطي كمل كله هنا خيرات الله. هاي تاع ولاد صغار واش راح نقول لكم يا ربي، السلعة راهي متوفرة، كلش راهو كاين. السمانه هذه رانا راح نزيدو نكثروا المجهود نتاعنا باش نزيدو نوفروا لكم حوايج ما كناش خدمناهم قبل. جاية ال cosmétique، جاي ال maquillage، porte-monnaie. هاي عطيني كعبات مثل ما. جاي ال cosmétique، جاي الماكياج، جاي قش تاع ولاد صغار، اي حاجة عندنا في السجل التجاري تاعي راني راح نخدمها في المحل هذا ان شاء الله. عندنا سجل تجاري في متعدد النشاطات، باذن الله كل شيء حيكون في المحل هذا. كما قال لكم وزير التجاره، السنة عام ال solde، راني بديت لكم انا الاول بال solde. هاي ليكم فيها ال blanc، شوف هذه وش هايله، شوف هاي، شوف هايله، شوف 100,000، فيها les pointures الكل. نحينا تريكوات هذو يا جماعة باش نضبطو علينا. كاين من هنا ثاني، هاي ليكم 130. عندنا لكم هذو ثاني des porte-monnaie، حاجة هايله، 50,000. افتح لي شو هذا حبيبي. هاي ليكم 50,000، حاجة مليحه. عندنا ثاني بيجاما قلنا ب50، بيجاما فيرساتشي والجوتشي هذه ب50 والروبا تاعها ب70. هاي ليكم ثاني موديل مليح تاع pochette هايلة 150. هذو هما les modèles ان شاء الله اللي كاينين غدوه، كاين خير ربي نوعنا لكم. السمانه الجاية ان شاء الله à partir من الثلاث الجاي ان شاء الله ولا الاثنين الجاي ان شاء الله تولهوا الصباط سواري، كاين بقوة، كاين بقوة هو والصباط soirée وال sabot، كاين بقوة السمانه الجاية ان شاء الله. نديروها حانوت complet صباط soirée prix معقول، عندنا من 150 حتى ل 190 باش تلقاو السومه هذه في الوقت هذا تاع الصيف، راكم ما تلقاوهاش، ما تلقاش صباط سواري تحت 300. حنا كتب لنا ربي ان شاء الله وفرنا لكم بالسومه هذه، يكون السمانه الجاية باذن الله اقصى تقدير. ومازالوا des modèles اخرين. رانا حاليا في حي لاسيتي التجاري ام البواقي. 150 دينار جزائري بالتونسيه قداش؟ والله ما على بالي شحال راهو يدير دركا الدينار. بو خالف حيمو في ايطاليا راهو هذا تاع ال fourrure، ما عندناش الكبيرة، عندنا غير الصغيرة اختي برك. ها رانا حاليا في لاسيتي في ام البواقي. الناس اللي جمعت la commande تاع عنابه، la commande تاعكم اللي لحقتكم في عنابه ثم غدوه تستلموها ان شاء الله. حبسنا خاطر ماكش درنا غلطه الصباح، ما نحيناش للحانوت وسربينا، donc تحتمت علينا نحبسو حتى غدوه نبيعو شوية هنايا، والجمعة نبداو نعاودو نريكيبيريو les commandes تاعكم ونبعثو لكم اللي بقاو. صور الكعبة من فضلك يا الاخت. شوفي كل شيء متوفر في الصفحة، رانا حطينا تقريبا كل شيء ب les détails في الصفحة. ما من بعد كي نسجل ال live راني نسجلو نحطو في la page، وتعقدوا تعاودوه من الاول وتشوفوا واش كاين. غدوه مرحبا بكم، سلعه راهي كاينه خيرات ربي، راكم تشوفوا راه كل شيء كاين بالكرتونه، ما عندناش حبه ولا زوج، كل شيء كاين بال100 حبه، يعني نوفرنا لكم كل شيء باذن الله. غدوه الموديل هذا راني هازو في يدي، غدوه تجيو تهزوه وتشوفوا ال qualité نتاعو وتشوفوا تراه est-ce que يستاهل السومه هذه ولا. خويا وسع حانوتك رانا نتحصروا، معليش نتحصروا برك ما كان والو، دقيقة وتفوت. هيا نخليوكم على خير وعافيه، تصبحوا بخير، موعدنا غدوه ان شاء الله كاين جديد. واللي ما تلحقش غدوه تلحق بالحد، واللي ما لحقتش بالحد تلحق بالاثنين، وكل خطره نوعوا لكم في السلعة باذن الله حتى يفضل 2020، حتى ليلة العيد الصغير الساعة بعد ليلة العيد الصغير يرحمها ربي. les clients تاع عنابه رانا بعثنا لكم وعندنا surprise ليكم بربي ان شاء الله في عنابه، ما نطولوش ونجيوكم ثم بربي ان شاء الله. هيا السلام عليكم، مرحبا بكم. ابنة قرة عيني نبيع لك جملة اختي مش مشكل، شوف ال numéro هذاك تاع طفل خويا ويدير معاك commande، ما كاين حتى مشكل، ربي يعين الناس الكل. بالغينات تاع بنات كتبت 80,000 وانت قلت دركا ب100,000. لا لا اختي ما قلتش ب100,000، هاوليكم الموديل تاع 100,000 الحمد لله راني مازلت منحيه وحده، مازال ما حطيتوش مع تاع 80. هذا ب100,000، هذا parce que فيه الحجرة لهنا، هذا ب100,000، الباقي كل ب80,000 اختي. ارجعي la page دوك تشوفي راني موضح ب100,000. كاسكيطه هاي كاينه بربي ان شاء الله وفرنا لكم كلش. عندنا هذا ثاني راهو حاجة مليحة ب50,000، prix تاعو معقول، مخلط كاينه 300 قطعه. والله شنو قرحت السوق بلال خويا، والله شنو الوزير التجارة قال لك خدموا ال solde، نعرفوا حنا خير من الحكومة ولا ياه شنو لازمك. هيا نخليوكم على خير وعافيه ان شاء الله، مرحبا بكم. مازال نزيدو ننظمو شوية سلعه وغدوه ان شاء الله. claquettes تاع 15 راهي متوفرة اختي، انت اللي ما كاينش تجي بكري برك. ها هاي تاع 15، هاي ديك راه نبدلو هذه troisième تاع 15 نحطوها تحتها برك وروح ربي. هاي ليك تاع 15. هذا motif، هذا motif، وهذا راه motif. ها trois motifs تاع 15 متوفرين غدوه بكميه. ها كاينه 50 كرتون على 30، 1500 حبه. ها مرحبا بكم، الرقم تاعنا راهو في الخدمه، رقم فايبر راهو في الخدمه. ماذا بكم ان شاء الله اللي عندها commande ديرها بعد بالجمعة ان شاء الله باش نكون عندنا libre، باش ما يفوتوش les messages على بعضهم. حي la Cité تجاري ام البواقي، مرحبا بكم.